المنشل الأسترالي، هو رسام الكلمات وعندليب الكلمة وسلطان الشعر. له كم هائل من المؤلفات، امتدحه الشاعر الكبير نزار قباني وحد حتبه الشاعر الأكبر الجوالي والبياتي. نبقى الآن مع كلمة رئيس مؤسسة الغربة الإعلامية الغني عن التعريف الشاعر شارب المعيني. شكراً يا رب، وأهلا وسهلا فيكم. نحن شعب واحد للحق عسكر، لا نهاب الموت مهما الموت زمجر، لا وربي لم نزايد إن هدفنا نحن الأفريقي ونهوى الموت أكثر. هذه بيروت يا بغداد تبكي، امسح الدمعات إن الدمع أحمر، إن بكيت اليوم نبكي كل يوم، كل شبر منك يا بغداد شوهر. شعبك الإنسان قد أضحى شهيدا، كبري من أجله فالله أكبر. حين أديان السماوات نعته خلت أن الله في العلياء كبر. ماذا شعري حين أفنتنا حروب؟ أخبريني إن سمعت القبر أشعر، أخبريني إن رأيت الحرف يشكو إنه حرفي على كفي تكسر. إنه صوتي، وهل للصوت وضع حين نبكي مثل أحلام تبخر؟ إنه قلبي، أيا قلبي ارحميني أنت يا بغداد بالمظلوم أخبر. إنه عمري، أيا عمرا تهاوى كلهم عاشوا وموتي الصدر. زمرة غدارة تجتاح أرضي، تشبه الشيطان بل بالشر أصغر. تقتل الأطفال تسبي طاهرات، إن وصفنا الطهر قلنا هن أطهر. كفرونا بعد إيمان وتقوى وتناسوا أنهم بالله أكثر. لا تقول النار تجتاح الروالي، سوف لم تبقى لأن العشب أخضر. سوف لم تبقى لأن الحق أقوى من خبيث نفسه في الناس فجر. نينوى والموصل الكناء أضحت ثورة، كي من جنون الحق تقهر، صانها جيش عظيم لا يبالي كي أتاها اليوم منصورا مظفرا. صانها جيش عظيم لا يبالي كي أتاها اليوم منصورا مظفرا. كي أتاها والزغاريد استجاب، انظر الشيطان بالإيمان يقهر. انظريه كالأفاعي السود يلوي تحت أقدام من الفولاذ ينحر. هالنا التشريد، هالنا التشريد يا بغداد قومي، كي تعيدي طفلك الباكي المهجر. شكرا. شو حد بده يقول على هالشعر العظيم من عظيمة الشعر الربعيني؟ شكرا كثير لك. نيالة بغداد. أنا من وقت صرت بغداد سنة 87 وبعد قلبي، مش ممكن هالمدينة تطلع من قلبي أبدا. بدي أطلب من الأب يوسف جزراوي يتفضل معنا على المسرح كرمال. بحب أكيد الأب يوسف جزراوي باسم رابطة البياتي إنه يقدم، نعم يقدم جائزة تقديرية أكيد لشاعرنا الكبير اللي بنفتخر فيه شارب العيني. زقفة كتير كبيرة.